تنفيذ أحكام الزيارة هل هي من اختصاص قاضي الموضوع أو قاضي التنفيذ أو من اختصاص المراكز الاجتماعية مثل مركز شمل أو مركز مودة أو غيرها من المراكز الاجتماعية؟ الأحكام تمر بثلاث مراحل. إذا تصورناها عرفنا من هي الدائرة المختصة بتنفيذ الأحكام وما المراد بتنفيذ هذا الحكم الذي هو حكم الزيارة. عندنا في الابتداء إصدار الحكم في قضية الزيارة. الحكم يصدر سواء في الزيارة أو الحضانة أو في أي قضية من قاضي الموضوع، القاضي الذي ينظر النزاع، مثل القاضي في محكمة الأحوال الشخصية الذي نظر قضية الحضانة أو قضية الزيارة، فهذا هو المختص بإصدار الحكم، ولكن ليس له أي اختصاص في التنفيذ. إذن اختصاص تنفيذ حكم الزيارة أو أي حكم سواء حكم مالي أو غيره يكون من اختصاص دوائر مختصة بالتنفيذ وهو قاضي محكمة التنفيذ. إذن المرحلة الثانية يصدر قاضي التنفيذ قرار بتنفيذ الحكم الصادر من القاضي الأول، فينفذ حكم الزيارة بناء على قرار قاضي التنفيذ. المرحلة الثالثة من يباشر التنفيذ؟ يباشر التنفيذ مركز شمل أو مركز مودة أو أي مركز اجتماعي أو أي جهة توجهها محكمة التنفيذ. فإذا المراكز الاجتماعية هي ليست جهة منفذة أو تصدر قرارات في التنفيذ، وإنما هي جهة مباشرة للتنفيذ، جهة تنفيذية، فبناء على ما يصدر من قرار قاضي التنفيذ تباشر هذا التنفيذ. ما الفائدة من هذه الفروق؟ أحيانا يكون عندنا نزاع في طريقة التنفيذ فنتوجه إلى الجهة الخطأ، مثلا نتوجه إلى مركز شمل نطالب بتعديل التنفيذ أو مكان التنفيذ. مركز شمل مجرد جهة تنفيذية ليس لها أي علاقة أو أي قرار في هذا الموضوع، مجرد أن تنفذ. لكن يكون الجهة المختصة إما قاضي التنفيذ إذا كان النزاع نزاع في طريقة التنفيذ، أو قاضي الموضوع إذا كان النزاع في أصل الحكم الصادر. إذن هذه ثلاث مراحل لأحكام الزيارة. المرحلة الأولى الحكم الصادر من قاضي الموضوع الذي نظر قضية الزيارة ونظر النزاع فيها. المرحلة الثانية المرحلة التي تكون عند قاضي التنفيذ الذي يصدر قرار التنفيذ. المرحلة الثالثة التي تكون عند الجهة المنفذة والمباشرة للتنفيذ والتي يعمدها قاضي التنفيذ. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.